الوصفة ديال اليوم ان شاء الله غادي نحضر لكم les gratins بالدجاج وبطاطا، وصفه اللي سهلة ولذيذه وغادي تحتاجوها بزاف في رمضان، لا نتوما لا وليداتكم. دير like قبل بدا la vidéo ونبداو على بركة الله. اول حاجة كنجيبوا الصدر ديال الدجاج، كنقطعوه على شكل مكعب كيف ما كتشوفوا. من بعد كنديروه في bol وكنضيفوا عليه شوية ديال القزبر ومعدنوس، الملحه، البزار، خرقوم، شوية تحميره، سكينجبير، القزبر حبوب. من بعد كنضيفوا عليهم العطريه ديال الشاورما اختياريه، معلقه ديال la moutarde، شوية ديال الزيت العود، وكنحركوا كلشي وكنخليوه يشرب la marinade ديالو لمدة ديال نص ساعه. من بعد في المقله كنديروا شوية ديال زيت الزيتون وكنقطعوا بصيله، كنشلضوها مزيان وكنحكوا عليها واحد الثومه، كنشحروهم مزيان وكنضيفوا عليهم من بعد الدجاج اللي déjà وجدنا. كنحركو مزيان حتى كيطيب، كيولي على هذا الشكل وكنخليوه à part. من بعد كنشدو بطاطا، كنقطعوها مكعبات حتى هي وكنقليوها في الزيت. من بعد ما طيب نسقطروها من الزيت bien sûr. من بعد كنجيبو ال moule اللي غادي نقدمو فيه، كنديرو فيه البيشاميل هي الاولى، فوق منا بطاطا اللي مقليه، فوق منهم الدجاج، فوق منهم sauce béchamel، فوق منهم fromage mozzarella، وكندخلوهم الفران يتحمروا يتكراتيناو على خاطرهم. وها les gratins ديالنا وجدوا، بنان بزاف وسهلين التحضير، غادي نحتاجوهم بزاف في رمضان. كنتمنى ان هذه الوصفة تنال اعجابكم، بارطاجيوها مع الاصدقاء والاحباب، وبالصحه والعافية.